تذكر غيرك في صوم إن كنت تريد الغفران، فالصوم يقرب أقواما جعلوه بحق رمضان. تذكر غيرك في صوم إن كنت تريد الغفران، فالصوم يقرب أقواما جعلوه بحق. السلام عليكم، واش راك؟ لاباس. لاباس؟ راك مليح؟ صح لاباس؟ لاباس. انا نشوف فيك مصباح نتاعك تنوض. ماشي نوض، ما نحبش نوض، ما علاه، والله ما على بالي عليه. يا مشكل بالك. باش نعرف الموضوع. ان شاء الله انا لو كان جيت نعرف شويه ميكانيك لو كان. والله بربي شعبك الموضوع. ان شاء الله يا ربي. انا نتعاون معاها ونشوف. كنت جايز منا من ال marché. إيه، شوف شحال. Suivi تك تنوض تنوض تنوض. باش تنوض لي اخوان. لا حبيتش. ما حبيتش شوفها. ماشي عليه. إيه، لاباس خونا. والله غير bien، ça va نتايا مهني، وقيلا تبريكولي بها. Bricoler شحال دير إيه. هكذا. ما عاد bricoler بها يا. بالعقل بالعقل وخلاص. شوف نعيطوا كاع، والله حصلنا معاهم يا. ها هي الرزقه كي تجي تجي، انت برك ما تقلق لهاش. باك نشوفها نوضها ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله يا ربي ان شاء الله، ولا خليها ت reposer شويه ومن بعد عاود لها. هذا هو الحل تاعها. ها فيها خير. Ça va مع رمضان؟ والله غير لاباس. راكم ملاح؟ والله غير الحمد. صح لاباس. والله كنت جايز كيما قلت لك، وصلت حتى لهي عاود وليت، كنت نسمع فيك تنوض تنوض تنوض، ما حبيتش، قلت بالك نطبعوها، انا نقدر نطبعها parce que. اما تاع كنت كي تضرب ضرب كي ضرب. مش هكا. ت couper ما Couper. والناس بالك تعيط لك باش. لا غير باش يعيطي واحد. الله يجعل الخير. اللهم امين يا الله يجعل الخير. Ça va مع رمضان؟ الله غير الحمد لله. مهنيين؟ الله غير الحمد لله. لاباس. ما هذه هي الرزقه. هذه هي مكتوبة ان شاء الله. هذه الرزقه وهذه تسترزق بها. هذه هي يا. الله يبارك ان شاء الله. ما خدام في ال marché هنا. ربي هكا يعيط لي واحد مش ما نديرو. حبه حبه وخلاص. حبه. يا رزقه جايه جايه. سبحان احنا برك رانا نجرو مورا الدنيا. الدنيا هذه ما كاين والو. ما كان على بالنا بوالو، ما على بالنا واش كاين واش ما كاش. والله العظيم. نتجاراو برك. يفتح ربي. والرزقه هي تجي وكاتبه. ما تعرف كاع منين تجي. والله. الحمد لله يا اخي. ايه سحب عندك les pneus حافيين شويه. نعاودوا. ما بدلتهمش علاه؟ غاليين شباب. غاليين اه. لا غاليين يا اخي. ما شاء الله. إيه، صعبة بالعقل وخلاص. إيه بصح هادو لازم. إيه، يقولوا بالطولة. كسمك الله. انا كل واحد مش عيط لي محمد. محمد، الله يبارك ما شاء الله، خير الاسامي. شكون اللي عنده اسم محمد عليه الصلاه والسلام. Ça va مع رمضان؟ الحمد لله. Bien. الحمد لله. مالك ت bouger ال marché؟ ما ماش ما bouge ش marché، عندي في ال marché نعقب طريق بارك طريق. والقضيه كيفاه؟ على ربي وخلاص، كل نهار وبركته. كون نهار وبركته. الشي غلا. حي قالت ما كانش. وانت كيف راك لاحق ماكش لاحق؟ الحمد لله يا ربي، طبعها وخلاص، نهار كاين نهار ما كاش وهي رايحه وخلاص. يفتح ربي سبحانه يفتح. عليكم السلام ورحمه الله، سلام الحاج. الناس كامل رايحه هكذا، الناس كامل راهي تتجاهل. كامل كاع. ايه واش كاع دير؟ يقولوا هكذا، كل واحد عندك واحد بولاد ولا مصيبه، ماشي واحد normal. وانت راك بالعائله الله يبارك. بالعائله الله يبارك. شحال عندك دراري؟ ربعه الله يبارك. محمد اربعه. الله ربعه. ما شاء الله. إيه. فيهم يا أخي. ربي ينبتهم نباتا حسنا. ان شاء الله، امين امين ان شاء الله. هذا ما كان واحد يعيش الاولاد ولا لا؟ هذا ما كان من عايش كل شيء هما ما ذاك واحد هذاك العام راح كاع. سبحان الله. هذه البلاد هذه ما كاين والو. راك تشوف انا نشوفوا ديما الناس البسطاء شغل تسمح من حقها وتمد لولادها. وش حيتي؟ هيا قول لي وش حيتي؟ الله هيا انت في بلاصتي شحال تحت تمد وليدك وتنسى روحك. شفت. هذه هي. كلش ليهم. كلش ليهم. ومشي هما دروك حد مش عايش كاع. سبحان الله. الله العظيم ما كتب الله. سبحانه سبحانه. عم يقراو. عم يقراو وين. القرايه لاباس متبعهم. الحمد لله. ما متبعهم في القرايه رجلو. مفرحين. مفرحين. إيه الحمد لله. الحمد لله والله غالب. ربي ان شاء الله بهم ان شاء الله اللي يعوضك ان شاء الله عن سنين ان شاء الله اللي جوزتها. ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. يا ربي سبحانه هو مقلب الاحوال، يقلب من حال الى حال، ما تدري اليوم رانا هكذا غدوه ربي يقلب حالنا ما بالك كيفاش يقلبها، كيما احنا نقلبوا الكتاب والورقه هكاك ربي يقلب لنا حالنا. كيفاش يقلبها ربي سبحانه كلش، هو مالك هو كلش. صح. هو كلش. صح. قادر يعطيك وينحي لك ويواسيك. خليك كما حبيت. يذل من يشاء ويعز من يشاء. ديجا تاعو نتايا نفسك تاعو. بارك الله فيك. إيه. بصح راني شايفك ديما ديما شاد في ربي سبحانه. إيه، هذا هو دينك، هذا هو دينك يا خويا، لازم تتبع دينك. Oui. كيفاش راك دير مع رمضان؟ والله غير الحمد لله يا ربي. Ça va. غير نهار كاين نهار تعرف لا ما نحكي لك. كيفاش جوز نهارك برك حاجة خفيفه، سامحني بالك جينا على حاجة نقصروا في حاجة واحدة اخرى. والله غير تجوز نهارك normal، غير يجوز كيما الناس يجوز normal كاع. شوف. اقسم بالله ما قدرت دير ما ديرش كيف كيف، والله غير جايز كيف. يا شتا. الحمد لله يا ربي. هذه لو كان نطبقوها تنوض. ما شكيتش. هكذا. كون علاه كنت اكلت الصباح تضرب هكذا ما تضربش، ما يضرب كل كاينه. هذا كاش بوجيه باك مستبرد. ان شاء الله يا خو. يا اخي ان شاء الله. فيها خير، فيها خير خويا محمد. والله الحمد لله يا رب. هذا يقول لك رب الخير لا ياتي الا بالخير. لكم لا تكرهوا شيئا وهو خير لكم، هذه هي. ولا تحبوا شيئا وهو شر لكم، هذه هي. والله غير رب الخير لا ياتي الا بالخير. هذه هي والله. الناس ديما ديما تجري تجري مور الدنيا مور الدنيا مور الدنيا، ما على بالناش كامل واش كاين موراه. دير حساب حياتك كاع تسوى تجري، الدنيا تجري، الدنيا ديما تخلاص، كاين الوقت وين تحبس. صح. ما يدوم الا وجه الله سبحانه. Oui انا كلش فايت فيها. سبحانه. كاين اللي عاشوا 1000 سنين وعاد طلع تربح شغل دخل من باب خرج من باب. والله صح. إيه؟ انا داخلين وكامل هذاك الباب، كي الغني كي الفقير كي المتعلم كي الجاهل كي وليد فاميليا كي هذه هي الدنيا، لازم فيها الغني فيها الفقير، وربي سبحانه دار الغنى الاموال تاعه تعمل الغني تاع الفقراء باش تمد لهم. هذه بارك الله فيك. إيه كل حاجة بربي بك، حنا بك نتجاهلوا نتجاهلوا بك، نعمل حاجة بربي سبحانه. Justement انا نصارحك خويا محمد، انا صح كنت جايز وصح شفتك راك تعافر معاها، بصح انا كاينه حاجة نصارحك بها. احنا عندنا امانه انا نوصلوها للناس، امانه نوصلوها للناس اللي يحتاجوها تاعهم. مثلا واحد كي يوصيك على يعطيك امانه ويوصيك عليها لازم تكون قدها. احنا تفضل. ربي سبحانه بك دارك انت سبه باش تجيب الانسان هذا اللي ما عندوش انت تعطيها له. بارك الله فيك. إيه؟ هلا بارك الله فيك. هذا شافك مانيش عارف انا، ربي هو سخره شافك انت وانت تروح للناس، هذه هي. سبحانه سبحان الله. اما على كلامك هذا نقول لك بلي احنا نصوروا في برنامج، هذا البرنامج واسمه امانتك وصلت. وكنت نصور فيك من قبيل اذا معليش. ماشي، واش حنقول لك، ماشي مشكل. عادي عادي. حنا دايرين كاميرا مال هي اذا تقدر تشوفها. الله يبارك. وانا دايرين كاميرا مال هي كذا تقدر تشوفها تحت تحت ما بين شجر. الله يبارك. احنا عندنا امانه وان شاء الله تكون امانه لحقت ان شاء الله. حتى ولو ما شافوناش ربي راه يشوف، ربي راه يشوف. هذه امانه، الامانة وصلت يا خويا. بارك الله فيك. وصلت الامانة، وصلت. ما زالت امانه واحدة اخرى دوك نجيبها لك. ارتاح يا خويا، بارك الله فيك. نفتح لامان باش نحطها. الله يعطيك الخير. ها لا لا ثقيلة فيا. ودموع يتيم ترفعنا وبها سنقابل مولانا. أنفق ما دمت مقتدرا سيقيم. شيخ محمد هذيك امانتك فيها ان شاء الله كلش. الله يعطيك الخير. جزا الله المحسنين، ما احنا غير وسطاء. اللهم امين. محمد تهلا في روحك. سلامة هكا عز الغالي، ربي يحفظك، ربي يبارك فيك، وان شاء الله تنوض هكذا. اذا نطبعوها ان شاء الله. هي ما شاء الله. رب الخير لا ياتي الا بالخير. بالخير. محمد السلام عليكم. يا امان الله. رمضان الخير، رمضان.